هلا بيهم، هلا بيهم. اليوم الفوز عراقي، اليوم يومك يا عراقي. هلا يا ابو الغيره، العب العب خلي خصمك دوم يبقى بحيره. شفتوا لاعب بالملاعب، خوش لاعب، اذا ما حافظها شكو. يلا ابويا تعال جاي. السلام عليكم. هلا هلا بالطيب، مية هلا. اعطيني شيء يفوزنا اليوم. شي فوزك اليوم؟ اي. اي بس لحظه، خلي القاه، تو كان هنا، ما ادري وين راح. هو شنو هو؟ ميسي. يعني شنو شي فوزك اليوم؟ ابيع مهاجمين؟ خويا اريد شيء اشجع به منتخبنا اليوم، لان ما تتصور اليوم فرحتنا ايش قد كبيره، واخيرا اخيرا منتخبنا راح يلعب على ارضنا. يا رب يا رب كون نفوز اقل شيء 500. 500؟ إي. لا، شنو المدرب راح ينزل يوجنات؟ خويا لازم يقولون باثر رجعي حتى يعوضون الحرمان الفات، ونثبت للفيفا احنا نستحق رفع الحظر. يا رب يا رب كون 500. ادري، يعني هي الفيفا راح ترفع الحظر لو ترفع coach الخصم؟ ايش بيك انت يا معود؟ ايش ما نفوز ما يخالف باي نتيجه، المهم نفوز. هاك هاك هذا شراكي. هو شنو هو؟ اريد اخرع لو اريد اشجع؟ اعطيني شيء اقوى. شيء اقوى؟ هاك. إي. هاي هاي مفرقعات، هاي طق فوق. شنو مفرقعات؟ عرس خالتي. اقول لك شيء اقوى. اقوى؟ هاك هذا صابون حلاقه هاي. واقول لك مزين وجاي. ها. اعطيني شيء اقوى. اقوى بعد؟ إي. هاك هاك هذا الكتاب، هاك. وشنو هذا؟ هذا كيف تفشر على الحكم. هذا بكل الفشاير، الحكم اللي ما يعطينا جزاء، اللي ما يعطينا فاول، اقرا بالكتاب وسوق عليه. ما يحتاج، كلهن حافظهن على قلبي. فدوى اروح لك، اعطيني شيء اقوى. شيء اقوى، ها ها، هاك هذا الكيس. شنو هذا؟ احجار ديرتنا، خفيف الوزن، سريع الوصول، اي لاعب الضوج من عنده انا كده هنا، ها. هذا هم ما يحتاج، هاي جو مترسها احجار. خويا انطيني شيء اشجع به المنتخب واخوف به الخصم. ها انت ايش قد كمرك؟ 36. ليش؟ عندي حزام ناسف يلوق الهلكرش نفسه وادخل عليهم. صدق كذب؟ شنو حزام ناسف؟ تريد تورطني؟ والله حيرتني، انت لا تريد شراكي، لا تريد مفرقعات، لا تريد صلابيخ، شنطك احاديه. السلام عليكم. هلا بالحجي. اعطيني العلم العراقي. على راسي، تفضل حجي. اي تفضل. والله عافيه عافيه عافيه. حجي الله يخليك، انت رايح اشجع لو داخل مظاهرات؟ لا طبعا جاي اشجع، واشجع باحترام. وشنو تشجع باحترام؟ هي هي فوزوا، هي هي فوزوا. لا بابا لا لا وليدي، احنا اليوم لازم نعكس صورة حقيقية للتشجيع الراقي، الكرة بملعبنا، ولازم نثبت للفيفا وللعالم كله احنا شعب يحب ويعشق الكرة ومثال للتشجيع الراقي. الله الله، هذا هو المشجع الاصيل. يا باخ ما تدل روحك، قاعد تبيع شراقي وطابوق. توني مدحت فيك يا حظي، ايش مالك؟ والله حجي شو اقول لك، هذا حكيك يمكن اثر بيه. اقول لك ها. شفت شلون تاثر؟ هاك الزم الزم. شنو هذا؟ الزم هذني. شوف هذا على الطابوق جايبه وياي. شنو مشجع سلام؟ لا اخويا مشجع، وطيني علم العراق. صار انت وعلم العراق على راسي. يلا حجي. يلا وياكم ان شاء الله الفوز عراقي.